اقول الملح ما له علاقة، الخلل بالانسان. ما مات الثمر لو ما السبب هرشه. الله. قالوا له غلط، قول لهم تكذبون، يم ابن البخت محشومه كل فرشه. اي والله. قالوا له غلط، قول لهم تكذبون، يم ابن البخت محشومه بكل فرشه. مضروب المثل بالناس اللي يشربون، مضايف للكرم وكفوف من فرشه. الله. عكس ذاك اللي يصلي وحافظ القرآن، من يقعد يقوم الوادم ترشه. اي والله. مضروب المثل والله صحيح. بالناس اللي يشربون، ايه. مضايف للكرم وكفوف من فرشه. الله الله. عكس ذاك اللي يصلي وحافظ القرآن، من يقعد يقوم الوادم ترشه. شنو صوت الخمر بيها الملح مضبوط، لو بينا الخلل والطيب نقشه. نحكي وما عرفنا الكلمة ربة بيت فرض، لازم نضم هالكلمة من هشة. من صرنا على صورة نهوبز بمنشور، من صرنا على صورة نهوبز بمنشور، وصياح النخة ننطي إذن طرشة. والله.